ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. الجو الساقع الحلو ده مش محتاج غير أكلة شتوية لذيذة تنزل تدفينا كده، ومش هتاخد مننا أي وقت. على فكرة المحشي من الأكلات السهلة اللي ما بتاخدش مجهود ولا متعبة. اعتبرها تسلية، نزلي عيالك المدرسة وتسلي. أول حاجة شوية زيت على النار في طاسة، هنزل ببصلتين أو 3. هيدبل البصل، هنزل بحبة طماطم بتاعتي حوالي نص كيلو أو كيلو إلا ربع طماطم. أهم حاجة الصلصة تتسبك. أول ما الصلصة بتتسبك ببهرها. هقطع الخضرة بتاعتي عقبال ما الصلصة تتسبك، وما تكتروش خضرة. شايفين الصلصة ناشفة ازاي؟ هبهرها بقى بمكعبين مرقة. لازم تبقى الصلصة ناشفة، مفيش فيها مية خالص. تسبيكة الصلصة بتاعت المحشي لازم تكون ناشفة. كمون كتير، احنا هنحط حوالي معلقة صغيرة مليانة من الكمون، رشة من الفلفل الاسود، ورشة من الشطة. ودي اختياري، بس هي مش بتدي تست حار، هي بتدي بس كده تست حلو قوي، مش حار خالص. هو بس البهارات دي مع بعضها كده بتدي طعم حلو قوي. بعد كده هقلب وهنزل بكوبايتين ونص من الرز المشطوف، شطفاه بس كوبايتين ونص، يعني نص كيس الرز بالظبط. وهقلب. الخلطة دي هتكفي معايا حوالي 2 كيلو بتنجان وكيلو ونص كوسة وكام قرن فلفل. الخلطة دي وهيبقى منها كمان حبة، ممكن نزود فلفلتين مثلا. شايفين انا موطيه النار على الاخر خالص. انا مش بخلي الرز يقعد في التسبيكه على النار ابدا، ومش بخلي الصلصه فيها شويه ميه حتى. انا بسبكها تسبيكه ناشفه. بعد كده هنزل بالخضره بتاعتي وهقلب. انا مقدار ما بحط الخضره بقفل النار، ما بخليش الخضره تاخد حتى ولو غلوه على النار. انا بقلب الخضره والنار مقفوله. هبدا بقى ان انا احشي. البتنجان بنسيب فيه عقله، شايفين سايبه فيه عقله ولازم اضغطه لتحت كده. الكوسه بسيب فيها عقله ولازم برضو اضغطها لتحت. لكم ان انا بحط شويه زيت على التسبيكه قبل ما احشي، عشان بس تديها لمعه كده وتخلي الرز كده مفرط. نحشي بقى الفلفل. بعد كده هجهز الشوربه بتاعتي، شوربه فراخ، شوربه لحمه، ما عندكش شوربه خالص دوبي 4 مكعبات مرقه في ميه سخنه وبهريها وتبقى زي الفل. انا هنا شوربه فراخ قطع لها مكعبين مرقه وحبهان ومستكه وجوز الطيب، مبهرات حلوه طعمها تحفه. بسيب عقله في الحله عشان لسه الخضار بنزل ميته. هحطه على نار عاليه. اول ما بيغلي بوطي النار، معامله الرز بالظبط. هيقعد له حوالي 45 دقيقه على النار. دي بقى ملوخيه مجمده، دي مفاجاه. انا بجيب الثوم والكزبره بديهم طحنه في الكبه وسمنه، حته سمنه محترمه كده. والملوخيه بتاعتي بحط عليها شويه شوربه فراخ من اللي انا حاطه حوالي مقدار كوبايه ونص على كيس الملوخيه اللي جاهزه. هسيبها تغلي فيه غلوتين بالكتير قوي، وبعد كده بنزل على الطشه. شايفين؟ ولا ساقطه ولا فيها حاجه، طعمها حلو، لونها جميل، والمحشي كمان استوى اهو، والاكل كله بيخلص مع بعضه. الاكله دي بالذات عشان تتاكل سخنه كده بدخنها بتاخد حوالي 2 وربع، 1.5 ساعة بالكتير قوي، من اول التجهيز والتوضيب والحشو وكل حاجه. روقي كده على اهل بيتك باكله حلوه دافيه تدفيهم كده، والف هنا وشفا، وباي باي.